أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، برحب بكم في فقرة جديدة من برنامج الصيدلية التي في بيتك. النهاردة مشكلة تقلب الجو والشتاء وارتفاع درجة البرودة في الليل وتعرض الشخص للسعال الشديد أو السعال الجاف. النهاردة عندنا سيرينول شراب ب5 جنيهات فقط، رخيص جدا. ما بنتكلمش عن الرخص فقط، ولكن المادة الفعالة فيه مادة متميزة بتعالج السعال أو الكحة الجافة. الكحة الجافة يعني السيرينول في مثبطات في تركيبة المادة إن هي بتدي إشارة للمادة اللي مسؤولة عن السعال في المخ. سيرينول شراب هو بيمنع الكحة الجافة. سيرينول شراب آمن جدا، علبة يعني متميزة، هي يعني ممتازة، فيها مكيال، ممكن اخد من 3 إلى 4 مرات اقصى حد في اليوم او طبقا لارشاد الطبيب او الصيدلي. سيرينول جاف ممكن اديه للاولاد من سن 8 سنوات الى فوق 60 سنة، اكثر من 60 سنة مفيش اي مشكلة. سيرينول شراب بيعالج الكحة الجافة، بالعربي كده الكحة الناشفة، كحة ناشفة غير مصحوبة ببلغم، مفيش يعني جافة، مفيش ولا بلغم ولا في اي حاجة، ينفع معاها سيرينول الجاف. سيرينول شراب، سيرينول شراب بيعمل تظبيط للمادة المسؤولة عن الكحة الجافة في المخ. تحياتنا مع قناة شمس العالم الذهبية، الصيدلية التي في بيتك. اوعى تنسى سيرينول ب5 جنيهات فقط. حد يقول لي 5 جنيهات في الغلا ده؟ 5 جنيهات فقط. سيرينول شراب بيعالج الكحة الجافة. ما بنتكلمش عن السعر فقط، ولكن بنتكلم عن المادة الفعالة. لكن يوم في سعر رخيص ومادة فعالة يبقى حاجة حلوة خالص. تحياتنا مع الصيدلية التي في بيتك مع سيرينول، كحتك الجافة ملهاش مكان. أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، برحب بكم في فقرة جديدة من برنامج الصيدلية التي في بيتك. النهاردة مشكلة تقلب الجو والشتاء وارتفاع درجة البرودة في الليل وتعرض الشخص للسعال الشديد أو السعال الجاف. النهاردة عندنا سيرينول شراب ب5 جنيهات فقط، رخيص جدا. ما بنتكلمش عن الرخص فقط، ولكن المادة الفعالة فيه مادة متميزة بتعالج السعال أو الكحة الجافة. الكحة الجافة يعني السيرينول في مثبطات في تركيبة المادة إن هي بتدي إشارة للمادة اللي مسؤولة عن السعال في المخ. سيرينول شراب هو بيمنع الكحة الجافة. سيرينول شراب آمن جدا، علبة يعني متميزة، هي يعني ممتازة، فيها مكيال، ممكن اخد من 3 إلى 4 مرات اقصى حد في اليوم او طبقا لارشاد الطبيب او الصيدلي. سيرينول جاف ممكن اديه للاولاد من سن 8 سنوات الى فوق 60 سنة، اكثر من 60 سنة مفيش اي مشكلة. سيرينول شراب بيعالج الكحة الجافة، بالعربي كده الكحة الناشفة، كحة ناشفة غير مصحوبة ببلغم، مفيش يعني جافة، مفيش ولا بلغم ولا في اي حاجة، ينفع معاها سيرينول الجاف. سيرينول شراب، سيرينول شراب بيعمل تظبيط للمادة المسؤولة عن الكحة الجافة في المخ. تحياتنا مع قناة شمس العالم الذهبية، الصيدلية التي في بيتك. اوعى تنسى سيرينول ب5 جنيهات فقط. حد يقول لي 5 جنيهات في الغلا ده؟ 5 جنيهات فقط. سيرينول شراب بيعالج الكحة الجافة. ما بنتكلمش عن السعر فقط، ولكن بنتكلم عن المادة الفعالة. لكن يوم في سعر رخيص ومادة فعالة يبقى حاجة حلوة خالص. تحياتنا مع الصيدلية التي في بيتك مع سيرينول، كحتك الجافة ملهاش مكان.